السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف عافية. اليوم جبت لكم تطبيق اخر كما راكم تلاحظوا، راح يكون ان شاء الله مضمون 100% وراح يكون بسيط وسهل، والسحب عن طريق CCP ولا بريدي موب، معناها السحب عن طريق الدينار الجزائري. هذا التطبيق راني شرحته لكم مسبقا في قناتي ودرت منه عدة سحوبات. كما راكم تشوفوا امامكم سحبت اكثر من 200 دولار، وبالدينار الجزائري سحبت 400 الف ولحقتني بطريقة بسيطة. اذا بلا ما نطول عليكم، حبيت نذكركم انه جميع الروابط وجميع التفاصيل حول هذا التطبيق راح تلقاهم على قناتي في التليجرام. راح نخلي لكم رابط المنشور هذا ان شاء الله في اول تعليق ولا في صندوق الوصف، ويظهر عندكم بهذه الطريقة. كما راكم تشوفوا هنا رابط تحميل التطبيق، وهنا رابط فيديو لشرح التطبيق بالتفصيل. اذا بعد ما تدخلوا التطبيق اول مرة راح يظهر عندكم بهذا الواجهة. كما راكم تشوفوا انشاء حساب جديد راح يكون عن طريق تليجرام ولا عن طريق رقم الهاتف ولا عن طريق حساب جوجل، معناه الايميل. بعد ذلك تظهر عندنا خانة تحديد الجنس. حبيت نعطيكم ملاحظة بسيطة أن الربح في هذا التطبيق يختلف بين الإناث والذكور، وبكل صراحة الإناث راح تكون عندهم حظوظ أكثر للربح. لكن حبيت نعطيكم تنبيه أنك أنت إذا كنت راجل وخيرت جنس فتاة لازم عليك لاحقا تعمل مصادقة الوجه باستخدام فتاة. نختار مثال جنس أنثى كما راكم تلاحظوا، بعد ذلك نديروا كلمة next. فقط بهذه البساطة تم إنشاء حساب. الخطوة التالية اللي ننتقل لها وهي ضرورية، وهي أنك تعمل مصادقة الوجه. كما راكم تشوفوا أمامكم نجيو لخانة ال profile ومكتوبة هنا كلمة verify now، نضغط عليها ضغطة واحدة وراح نعمل مصادقة الوجه باش يتأكد هذا التطبيق أنك شخص حقيقي وأنك أنثى. وحبيت نعطيك ملاحظة أنه هذا التوثيق راهو غير ظاهر للأشخاص، معناها تشوفه غير أنت. بعد ما تتم المصادقة راح تبدأ الآن طريقة العمل. كما راكم تشوفوا أمامكم مكتوبة هنا كلمة task center، معناها قائمة المهمات. نضغط عليها ضغطة واحدة، والربح تاعنا في هذا التطبيق راح يكون مقسم لثلاث طرق. الطريقة الأولى راح تكون عن طريق فتح الدردشة الصوتية، أما الطريقة الثانية راح تكون عن طريق فتح البث المباشر كما راكم تلاحظوا صوت وصورة، أما الطريقة الثالثة راح تكون عن طريق دعوة أصدقاء. كما راكم تشوفوا أمامكم في خانة دولاب الحظ، كل ما تدير دعوة أصدقاء أكثر راح تربح فاصولياء، والفاصوليا هذه إن شاء الله لاحقا راح نحولوها إلى دينار جزائري. إذا نبدأ لكم بشرح طريقة ربح تاعنا الأولى، وهي عن طريق فتح الدردشة الصوتية. مكتوبة هنا شات، نضغط عليها ضغطة واحدة، وكما راكم تشوفوا أمامكم مكتوبة هنا go to chat. كي نضغط عليها إن شاء الله راح نفتحوا دردشة صوتية، وكل ما تفوت وقت أكثر في هذه الدردشة راح تربحوا فاصولياء. أما الطريقة تاعنا الثانية للربح وهي عن طريق فتح البث المباشر. كما راكم تشوفوا مكتوبة هنا كلمة live، وفي أسفل القائمة مكتوبة go to live. كي تضغطوا عليها إن شاء الله راح تفتحوا بث المباشر، لكن بشرط أنكم تظهروا بوجوهكم. إذا واحد فيكم ولا وحدة فيكم فتحت البث المباشر وما بينتش وجهها راح تتعرض لحظر. كما راكم تشوفوا أمامكم هذه عينة من حساب آخر لصديق لطريقة عمل المهمات. مكتوبة هنا كي تكمل 90 دقيقة من البث المباشر الصوتي راح تحصل إن شاء الله على 1000 فاصولياء، وكي تكمل 120 دقيقة كذلك راح تحصل على 1000 فاصولياء، وهكذا كل ما تدير مهمات أكثر راح تربح أكثر. قبل ما نعطي لكم طريقة تحويل هذا الفاصولياء إلى دينار جزائري راح نعطي لكم الطريقة الأخيرة للربح، وهي عن طريق دولاب الحظ. نجيو لخانة ال profile بهذا الشكل ومكتوبة هنا كلمة invite friends، نضغط عليها ضغطة واحدة ويخرج لنا دولاب الحظ. دولاب الحظ يحتاج تذاكر للدوران. منين راح نجيبو حنا هذه التذاكر؟ نجيبوها عن طريق فتح البث المباشر الصوتي، ونجيبوها عن طريق دعوة أصدقاء. كما راكم تشوفوا أمامكم عند دعوة صديق عن طريق الرابط الدعوة الخاص بكم ويقوم بعمل مصادقة، راح يمدوا لكم تذاكر لدولاب الحظ لكن على حسب الجنس. إذا أنت درت دعوة لذكر وقام بالمصادقة راح يمدوا لك تذكرة واحدة، وإذا استدعيت فتاة قامت بمصادقة الوجه راح يمدوا لك تذكرتين. إذا كما راكم تشوفوا يا l'équipe فتحت الحساب تاعي ثاني باش نعطي لكم كيفاش راح نجيبوا رابط الدعوة الخاص بنا. كما راكم تشوفوا في الأسفل مكتوبة invite friends، نضغط عليها ضغطة واحدة. بعد ذلك في هذا الخانة مكتوبة copy link، نضغط عليها كما راكم تلاحظوا. فقط بهذه البساطة وبهذه السهولة درنا نسخ لرابط الدعوة الخاص بنا. إذا كل شخص يسجل عن طريق الرابط تاعكم ويدير مصادقة الوجه راح تجمعوا تذاكر خاصة بهم بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا عندي 11، نديروا كلمة collect. كي نديروا كلمة collect راح يتضافوا إن شاء الله هذا التذاكر إلى خان دولاب الحظ. فقط بهذا البساطة. دولاب الحظ هذا واش تربحوا منه؟ تربحوا منه هدايا تمدوها في اللايفات ولا تربحوا منه فاصولياء. كما راكم تلاحظوا هذا هو الرصيد الخاص بي، عندي 500 ألف قطعة فاصولياء وتساوي بالدولار 50 دولار. كي نكمل هذا الرقم راح يتحول إن شاء الله هذا الرصيد في خانة la balance كما راكم تشوفوا أمامكم، يتحول في هذا الخانة. ننتقل الآن إلى طرق السحب. نضغط على الفاصوليا الخاصة بنا كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك مكتوبة هنا كلمة cash out، معناها سحب. التطبيق تاعنا يدعم جميع البلدان ويدعم جميع العملات المحلية. كما راكم تشوفوا كاين الجزائر، كاين العراق، كاين الكويت، كاين المغرب، كاين تونس. يعني أي شخص من أي بلد يقدر يخدم فيه. مثال أنا جزائري، نختار الجزائر. بعد ذلك نضغط على هذا الخيار كما راكم تشوفوا باش نختاروا طريقة السحب. طريقة السحب تاعنا الوحيدة وهي عن طريق الدينار الجزائري بريدي موب. بعد ما تحدوا طريقة السحب تظهر عندكم هذا الواجهة. كما راكم تشوفوا نهبطوا في الأسفل ونكتبوا هنا رقم CCP الخاص بينا ونكتبوا الاسم واللقب. كما راهو موضح هنا سعر التحويل 10,000 قطعة فاصوليا تساوي $1، وبالدينار تساوي 21,000. وأدنى سحب لينا في هذا التطبيق راح يكون 100,000 فاصوليا، معناها $10، وبالدينار تساوي 210,000. بعد ما توصلوا إن شاء الله للمبلغ المحدد نكتبوا هنا 100,000 قطعة فاصوليا كما راكم تلاحظوا. بعد ذلك في الأسفل تخرج لنا هنا كلمة withdraw ولا سحب، نضغط عليها ضغطة واحدة وراح يتحول إن شاء الله السحب عندنا بطريقة بسيطة إلى دينار جزائري. كما راكم تشوفوا تواريخ السحوبات الخاصة بيا، سحبت أول شيء بالدولار أكثر من $200، وسحبت بالدينار 400,000 كما راكم تشوفوا أمامكم. كي نضغطوا على كلمة les détails ولا التفاصيل نلقاو هنا رقم ال CCP الخاص بيا ونلقاو الاسم واللقب. وكذلك بعد ما يتم الدفع لك راح يبعثوا لك وصل التحويل. سحبت 399,000، نقول 400,000، معناها كلش بالدليل وكلش بالبرهان. هذا التطبيق ان شاء الله مجاني 100% وكذلك مضمون وسهل. اذا يا l'équipe ان شاء الله تكونوا فهمتوا وان شاء الله تكونوا استفدتوا. اتهلاو في رواحكم ونتلاقوا في دروس اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.